السلام عليكم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لو بتشوفوا القناة لأول مرة، أنا دعاء حسن، بعمل فيديوهات لوصفات من مطبخي. وتعالوا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ وصفتنا النهاردة هنعمل مع بعض فطيرة لذيذة جدا وسهلة قوي. هنعملها بحشوة جديدة طعمها يجنن وحلو قوي. كل اللي هنحتاجه 4 كوبايات من الدقيق، كوباية من الزبادي، بياض بيضة، وهنحتاج الصفار لدهن الوش، معلقتين كبار من السكر، تلت كوباية من الزيت، معلقتين كبار من الحليب البودر، نص معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من الخميرة، نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، ومن كوباية لكوباية إلا ربع من المية الدافية حسب نوع الدقيق اللي انتي مستخدماه. في البداية هنزل بكل المكونات الجافة على بعض: الدقيق، الحليب البودر، السكر، الخميرة، والبيكنج باودر، ورشة الملح، وهقلبهم مع بعض كويس. ونروح بقى على العجان وابدأ انزل عليهم بالمواد السائلة. طبعا وانا مشغلة العجان هنزل بالزبادي، بياض البيض، والمية الدافية، بس شوية بشوية، مش هنزل بيها مرة واحدة. انا استخدمت تقريبا كوباية الا ربع من المية. بس كده خلاص، العجينة بقت تمام. هبدأ انزل عليها بالزيت، وبرضو شوية بشوية، وهفضل اعجن فيها تقريبا 10 دقايق. بس كده بقت تمام وحلوة جدا. هلمها بقى كده بإيدي. شايفين العجينة طرية قد ايه؟ هحطها بقى في طبق، وادهن وشها بس كده بزيت خفيف، واغطيها واسيبها ترتاح وتتخمر في مكان دافي مظلم لمدة ساعة. وعلى ما العجينة تتخمر نروح بقى نعمل الحشوة بتاعتها. طاسة على النار أو حلة صغيرة فيها تقريبا 3 معالق من الزيت. هنزل عليهم بحبيتين من البطاطس متقطعين مكعبات، وهشوحهم كده 5 دقايق. وانزل عليهم بحبة واحدة من البصل متقطعة مكعبات، وكمان عليهم كوباية من الفلفل الألوان. وهتبلهم بقى بملح، فلفل اسود، كمون، بابريكا، وزعتر، وهقلبهم مع بعض كويس. وانزل عليهم بنص كوباية من المية السخنة. بس كده، واغطيها واسيبها على النار تقريبا 10 دقايق.
لغاية ما تتشرب المية اللي احنا حطيناها دي. هتكون خلاص استوت بالشكل اللي انتم شايفينه ده. وهنا كمان العجينة خلاص اختمرت كويس وبقت جاهزة معايا اهي. بصوا طرية ازاي. العجينة بصراحة تجنن، حلوة قوي. هبدأ اقسمها لجزئين، جزء هنشتغل فيه والجزء التاني هسيبه دلوقتي على جنب وهغطيه علشان ما ينشفش مني. هكور العجينة بالشكل ده وهجيب كيس او ورقة زبدة علشان افرد عليه العجينة علشان ما تلزقش على السطح اللي انا بشتغل عليه، لاني مش هرش ولا دقيق ولا زيت، هفردها بالنشابة بس كده. هفرد على قد حجم الصينية اللي هشتغل فيها اهو كده بالشكل ده. وهدهن الصينية دهنة زيت خفيفة كده وابدأ افرد فيها العجينة. اظبطها كده بايدي في الصينية واجيب بقى حشو البطاطس اللي عملناه وافرده على العجينة. وهغطيها واسيبها على جنب، واروح بقى اجيب الجزء التاني من العجينة وهفرده برضو بنفس الطريقة على قد حجم الصينية بالشكل ده. وقبل ما افرده في الصينية هدهن بس بالفرشة كده اطراف العجين بالمية. واقفل بقى اجناب الصينية زي ما انتم شايفين كده واغطيها واسيبها ترتاح كمان نص ساعة. وكده خلاص عدى نص ساعة، ارتاحت وعليت اهي. هقسمها بس باطراف ايدي كده زي ما انتم شايفين. واجيب صفار البيضة اللي عندي واحط عليها معلقتين من الحليب ورشة من القهوة سريعة الذوبان او النسكافيه، واقلبهم مع بعض وادهن بيهم وش الفطيرة. وهرش عليها رشة سمسم ورشة من حبة البركة. وادخلها الفرن على درجة حرارة 180 رف اوسط. الفرن يكون شغال من تحت بس لمدة 15 دقيقة، واخر 5 دقايق بس نفتح عليها الشواية.
وأول ما نطلعها من الفرن هنغطيها على طول ونسيبها بس 5 دقايق على جنب، وبعد كده نبدأ نقطعها وبس كده خلاص. شايفين شكلها حلو قد ايه؟ هشيلها بقى من الصينية واحطها في طبق التقديم. شايفين هي قد ايه طرية؟ معلش اعذروني، هي بس سخنة شوية. هوريها لكم برضو من جوه. شايفين الحشوة عاملة ازاي؟ وطرية جدا، حقيقي لذيذة قوي. جربوها اكيد هتعجبكم، وبالهنا والشفا. ياريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لي لايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، واشوفكم في وصفات تانية كتير من المطبخ. دعاء حسن. Strong.